الإخوان، السلام عليكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم متواجدين في بير الجرف، أقرب نقطة حدودية مع الجارة الشرقية الجزائر. ها هي الأجواء الخوت كي دايرة ما شاء الله، أجواء رائعة اليوم. بير الجرف، دخلة نتاع السيدية ومرسى بالمهيدي. هما الجزائريين فين جاو الحدود، ها هما الخوت. بلاتي نزوم لكم هادو الجزائر. ها هما نزلوا من الكار، جاي دايس واحد الكار ونزلوا منه وراهم كيتصوروا. وباش كيعجبوني الجزائريين ديما رافعين العلم ديال فلسطين، ديما الشعارات كما العادة، راه معروف على الصعيد العالمي دروك الشعارات. حنا نحبوا فلسطين، حنا غادي نحرروا فلسطين، حنا غادي نديروا فلسطين. هذا ما كان، هذا هو، هذه هي السياسة ديال الجزائر. كما كان الحال الخوت، الأجواء كي دايرة. شوف الجهة تاع المملكة المغربية الشريفة، هذه الأجواء. ها هو ما شاء الله زينة. لا تفتح اخويا، شكرا. هانتوما الخوت الأجواء الله يبارك. الجهة ديال الجزائر، شوف شوف شوف، ضرب ليا الجهة ديال الجزائر، هكا تصفر الخوت. غير جا هاد الكار هو اللي راه روج شوية الدعوة، شوية غادي يتحركها. هانتوما الخوت، شوف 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 الأجواء كي دايرة الله يبارك. واحد الجو اللي هو رائع ورائع جدا هنا في الحدود. شوفوا الخوت راه فرق كبير. شوف شوف غير ال circulation ديال الطريق الخوت، ال circulation ديال الطريق. ركزوا على الجهة تاع المملكة المغربية الشريفة والجهة تاع الجزائر. الجهة تاع الجزائر تصفر الخوت، والو ما كاين حتى طوموبيل غادية ولا جاية. ضرب لي على الجهة ديال المملكة المغربية الشريفة، الرواج والرواج. شوف الجهة ديال الازمة الله يستر، شوف كاين والو. شوف ضرب لي على الناس، الناس كتسارى كتفوج، كتخرج، كتضرب دوره، فهمت، كتخسر رزقها. شوفوا الجهة تاع الجزائر كيف الحركة حابسه الله يستر، والله الا حابسه ما كاين والو. غير هاد الكار اللي جا راه نزل تما شي ناس شوية غادي يتحركوا، غادي يبقى غير داك العسكري وداك ال grillage. هانتوما الخوت الاجواء الله يبارك. شوف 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 الفرق كبير الخوت، لا مجال للمقارنه والله، لا لمجال للمقارنه الخوت. شوف والاخوان، هو هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وما نساوناش بواحد اللايك والاشتراك في القناة الا كنتو اول مرة كتشاهدوا القناة ديالنا. وشكرا للجميع، ونتلاقاو في شي فيديو اخر ان شاء الله. وتحياتي، وعاشت المملكة المغربية الشريفة.